النهاردة هنعرف مع بعض الأطعمة هتساعدنا في تقوية الأعصاب وهتكون مفيدة بالذات للناس اللي بتعاني من التنميل والوخز والحرارة سواء في الإيدين أو الرجلين وباقي المشاكل اللي بتصاحب ضعف الأعصاب، وخصوصا لبعض الأمراض زي مرضى السكر اللي تقريبا 60% أو 70% منهم بيعانوا من المشاكل دي. والأطعمة دي هتساعدنا في حل المشاكل دي وكمان هتكون مفيدة جدا في تقوية الأعصاب. طيب أولا احنا عايزين نركز على الأطعمة الغنية بفيتامين ب 12 زي مثلا الكبده وخصوصا الكبده الضاني اللي بيكون فيها نسبه عاليه جدا من فيتامين ب 12، وكمان اللحوم وبرضه خاصه اللحمه الضاني، وكمان نركز على اللبن والبيض والاسماك الدهنيه دي نركز عليها جدا زي مثلا التونه والسلمون والسردين. بخلاف انها غنيه بفيتامين ب 12 فهي كمان غنيه بالاوميجا 3 المهم جدا برضه للاعصاب، وكل الانواع اللي ذكرتها بتكون غنيه بفيتامين ب 12. وطبعا فيتامين ب 12 مهم جدا لصحه الاعصاب وكمان مهم جدا لانه بيدينا نشاط وطاقة وهيساعد في تحسين صحة الجسم. في الجدول اللي قدام حضراتكم دي اهم الاطعمة اللي عايزكم تركزوا عليها لانها غنية جدا بفيتامين ب 12، وبالتالي لو قدرنا نركز على انواع الاطعمة دي اللي موجودة في الجدول هنحصل على الكمية الكافية من فيتامين ب 12. واللي لازم تعرفوه ان احتياج الجسم يوميا من فيتامين ب 12 بيتراوح ما بين 1 ل 2.5 مايكرو جرام، وبالتالي بالتركيز على الأطعمة دي هنحصل على الكمية الكافية من الأكل بدون الاحتياج لأي أدوية، وبالتالي هتكون أعصابنا قوية وهنقدر نعالج التنميل والوخز في الإيدين والرجلين. طيب تاني حاجة معانا وهو إننا نركز على أنواع الأكل اللي بتحتوي على مادة ألفا لايبويك أسيد، والمادة دي بتكون مفيدة جدا للأعصاب وبتساعدنا في علاج التنميل والوخز والحرارة اللي بتكون موجودة خاصة في الأطراف سواء الإيدين أو القدمين. والمادة دي هنقدر نحصل عليها لو ركزنا على بعض أنواع الأطعمة زي البروكلي والطماطم والسبانخ والجزر. وأنا عايزكم تركزوا أكتر على الأنواع اللي في الجدول ده، ولما نركز أكتر على زيت بذور الكتان وبذور الشيا احنا كده مش بس هنحصل على مادة الألفا لايبويك أسيد لكننا كمان بنحصل على الأوميجا 3، والأوميجا 3 برضو زي ما قلنا مفيد جدا في التهاب الأعصاب وهتساعدنا في علاج المشكلة. ولما نركز على أنواع الأطعمة اللي احنا ذكرناها في الفيديو احنا مش بس بناخد فيتامين ب 12 أو الألفا لايبويك أسيد لكننا كمان بنحصل على مواد تانية مهمة جدا سواء لصحة الجسم والأعصاب زي إن أسيتايل إل كارنيتين وزي فيتامين بي 1 وبي 2 وبي 6 وزي الحديد والزنك وعناصر تانية كتير مهمة جدا لصحة الجسم ولصحة الأعصاب. طيب سؤال مهم جدا، امتى نعتمد على الأكل ده بس لوحده وامتى استخدم الأقراص أو المكملات الغذائية؟ لو انت صحتك كويسة ومفيش عندك مشاكل في الأعصاب فالأكل لوحده هيكون كافي جدا عشان يعوض لك نقص العناصر دي ومفيش داعي انك تستخدم أقراص أو مكملات غذائية. ولكن لو حضرتك بتعاني من التنميل والوخز والحرارة سواء كان في الإيدين أو الرجلين ففي الحالة دي مهم جدا انك تركز على الأطعمة اللي ذكرناها، بس كمان ممكن تحتاج انك تستخدم بعض المكملات الغذائية اللي بتحتوي على فيتامين ب 12 أو مادة الألفا لايبويك أسيد وكمان الأوميجا 3 اللي هتساعدك في البداية لتحسين الحالة وعلاج مشاكل الأعصاب. دمتم بصحة وخير، كان معكم دكتور ضياء الدين وأشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم.